عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. اليوم جبت لكم في الصباح هذايا حاجة يعني تنعش شوية، اللي هي عصير الليمون. أنا حطيت هنا يعني ليمون وحطيت معدنوس كما تشوفوا هنا، نص ليمونة وهكا كمشة معدنوس، مثلا ما يقارب 2 ملاعق ولا 3 ملاعق معدنوس، وباش نحط عليهم شوية من الماء، مش برشا، اللي باش يعطيني كاس، يعني نصف كاس او اكثر من نصف كاس. باش نستخدم ال mixeur plongeant باش نعمل العصير هذا. اول حاجة باش نعملوها، باش نحطوا هذوك المكونات الصلبه، باش نزيدوا عليهم الماء هكا. نجموا تزيدوا اكثر. انا حتى هنا باش نقول لكم بالقياس هنا قداش من مليلتر. Donc في المليلتر هنا ما يقارب 200 مليلتر هكا بالضبط، والا بالكاس، مش لازم نقعدوا نعملوا بالسنتيمتر، بال centilitre، والا كاس كيف هكا يعمل لكم 200 مليلتر كما يقولوها. اذا تشوفوا مثلا ياسر خاثر، نزيدوا شوية ماء، شوية مش برشا. واذا ça va، يعني العصير يبدا باهي consistant، خليه كيما هو. وتو باش نتعداو لل mixage. العصير نتاعنا باش يقعد هكاكا بالكتل، ماناش باش نصفيوه، خاطر باش نستفيدوا من جميع الالياف الموجودة في ال citron والمعدنوس. بقى لي توا كان باش نسكب العصير نتاعي في الكاس نتاعي اللي انا جهزته هاكا، باش تشوفوا كيفاش جا ال consistance نتاعو، ياسر دلولة، ياسر طياره. هكا اللون الاخضر مزيان محلاه نتاع المعدنوس وال vitamine C نتاع القارص. حتى المعدنوس راه فيه vitamine C وفيه plusieurs معناتها ingrédients اللي هما مفيدين ياسر للمعده، للبشره، للصحة العامه. نودكم نشهيكم. شوفوا محلاه، شوفوا الزين، شوفوا مع اللون محلاه، شوفوا كلها. لكن هذا العصير طبعا لازمنا نشربوه فيسع فيسع، ما نقعدوش برشا باش يتنحى ال vitamine C، خاطر ال vitamine C يتبخر بسرعه. والمرة الجاية ان شاء الله تو نعطيكم برشا يعني وصفات ان شاء الله اذا كتب ربي في العصاير اللي هي يعني صحية وتفيد الإنسان وتنعشه في هذا الصيف الحار. ممكن تعرفوا يعني أنه الحرارة يعني ياسر مرتفعة. إن شاء الله ربي يعني يحن علينا بال انخفاض الحرارة. ونودكم نشهيكم في هذا العصير الجميل، جربوه ما تندموش. وتو باش ناخذ الكاس هذايا باش نذوقو، باش نقول لكم شنو النتيجه. ياسر طياره، جربوه ما تندموش. انا بصراحة قالت لي يعني الطبيبة من مصدر موثوق، ماهوش معناتها واحد يعمل فيه كيكة من راسه، وحتى كانت تعمل فيه من راسه زاده صحي برشا. ونودكم نشهيكم صراحة، جربوه راهو منعش برشا ومفيد برشا للمعدة، وخاصة الكولون وللأعصاب نتاع الكولون. وإن شاء الله نودكم بحاجة باهية إن شاء الله كل مرة هكا، ونلقاكم إن شاء الله في فرصة قادمة، و bye bye.